السلام عليكم متتبعات العزيزات، نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بصحة جيدة واحوال طيبة. كما معوداكم دائما بالجديد ديال اتيلي دريم، شي حاجة اللي top. اليوم يا البنات جبت لكم موديلات، موديل ينسيكم في موديل، شي حاجة اللي top. اما اللوينات البنات بلا ما نهضروا عليهم، شي حاجة اللي زوينة، شي حاجة اللي top وانيقه، واللي لبستيها راه عرفتي شنو لبستي، وشي حاجة اللي هماويه ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا لي هذا الموديل، وصراحة اي حاجة top صراحة ما شاء الله تبارك الرحمن. واكثر حاجة حتى كتلبسيها هذا كتبان اكثر. شوفوا لي هذا الموديل شحال كيحمق. وراه البنات هذا الموديل راه نفس الموديل ولكن اللوينات مختلفين. شوفوا لي ما شاء الله تبارك الرحمن، كما قلت لكم راه اللبسه حتى كتلبس عادة كتبان. وشوفوا لي عاوتاني الاناقة، وشوفوا لي الجليلبه، شوفوا الخياطة راه ديما الجديد ما شاء الله تبارك الرحمن. بالنسبة للبنات هاد الجليلبه راه فيها هاد الموديل ولكن داخلين فيها جميع اللوينات، يعني موديل واحد ولكن راه كل جلابه داخل فيها لوين، لون تنسيك في لون، شي حاجة اللي top. شوفوا لي الخياطة كي دايرة، شي حاجة اللي متقونه وانيقه ما شاء الله تبارك الرحمن. وشوفوا لي عاوتاني التفركيسه ديال البنيته الصغيرة، الا بغيتي شي جليبه لبنيتك او شي جلابه للرجال، شوفوا لي اللبيسه كيفاش كتجي ما شاء الله تبارك الرحمن. صراحة هاد البنات هاد الموديلات راه بحال بحال ولكن غير اللوينات اللي مختلفين. شوفوا ما شاء الله كيفاش اللبسه كتجي، شي حاجة اللي انيقه، شي حاجة اللي صراحة هماويه. بالنسبة للبنات راه الخدمة راه زوينة، والخدمة متقونه. عرفتي الا خديتي جليلبه وخديتيها مخدومة بالاتقان والفصاله زوينة يعني شي حاجة اللي طوب. راه ديما البنات كنقول لكم راه عندها الحاجة الزوينة، ولا الثوب ال qualité ولا الخدمة ولا الفصاله، راه كلشي رائع. وشوفوا لي البنات هاد الجليلبات هي هاد اللوين داخل فيها. كما قلت لكم البنات بالنسبة للجليلبات راه موديل واحد ولكن كل جلابه داخل فيها لوينات، يعني الصراحة لون كينسيك في لون، شي حاجة اللي زوينة وشي حاجة top وشي حاجة اللي انيقه ما شاء الله تبارك الرحمن. وصراحة يا البنات كنشكركم بزاف بزاف على التعاليق الزوينين اللي كيحفزوني باش ديما نحط لكم الجديد ديال اتيلي دريم، راه شي حاجة اللي top. شوفوا لي البنات هاد الجليلبه، وبالنسبة لداخل مع هاد الفولار والبليغه شي حاجة اللي رائعة. صراحة ما عليك الا تسكريني اي جلابه حبيتيها وعجباتك، وعلاش لا حتى الفولار والبليغه، وعلاش لا حتى الصويك. راه كما كنقول دائما في اي فيديو راه محل متكامل من جميع النواحي. تقدري البنات ما عليك الا تدخلي الفيديوهات اللي قبل وراه غتشوفي راه كلشي عندها. تقدري البنات تكوموندي جليلبه اللي بغيتي، اي حاجة بغيتيها عندها تقدري تكومونديها، راه توصلك حتى لعندك. شوفوا لي البنات الجليلبه ما شاء الله، شوفوا لي اللوين اللي داخل فيها لا في الكتاف. شوفوا البنات راه الخدمة ديال المعلم، شوفوا الزواق اللي فيها في السفيفه وفي الكتف وفي الكمايم، راه شي حاجة اللي top. شوفوا لي عاوتاني البنات هاد اللوين اللي داخل فيها مع الفولار جاي يا سلام. وكما كنقول لكم البنات راه كدير التوصيل داخل المغرب وخارج المغرب. وبالنسبة للبنات هي راه في مدينة بني ملال، وبالنسبة حتى العنوان بالضبط راه كنحطو لكم في صندوق الوصف. يعني راه اي حاجة كنحطها لكم الا بالمحبة والاتقان، راه عندها شي حاجة اللي top. والعواشر هذه عواشركم مبروكه، اي حاجة عجباتك واي لون بغيتيه مالك الا تسكريني وتهزي النمرة وتعيطي، راه فين ما كنتي غتوصلك جليلبه او يعني اي حاجة خديتيها من عندها راه غتوصلك فين ما كنتي. وها نتوما يا البنات شوفوا لي عاوتاني هاد الجليلبه، وشوفوا لي اللون اللي داخل فيها. كما قلت لكم راه الصراحة شي حاجة اللي top. شوفوا لي الخديمه وشوفوا لي اللوينات، كل جلابه اللوينات اللي داخلين فيها. اما بلا ما نهضر على تلصيق الالوان، راه كنحط لكم ما شاء الله تبارك الرحمن، كنحط لكم يعني اللبسه كاملة بلا ما تحيروا، من البليغة. الجليلبه، الفولار، شي حاجة اللي top، يعني بلا ما تحيروا في الالوان اش من الوان غتلبسوا مع الجلابه او القفطان. كنحط لكم تلصيقه الالوان، هي راه ما شاء الله عليها كل شيء موجود عندها. انتم البنات شوفوا لي عاوتاني هاد الجلابه واللوينات اللي داخلين فيها، وشوفوا لي عاوتاني هاد الجلابه، هاد الموديل عفوا، شي حاجة عاوتاني اللي انيقه، شي حاجة اللي top. شوفوا لي اللوينات، عرفتينا ما شاء الله تبارك الرحمن، شي لوينات انا ما عمرني الصراحة شفتهم في جليلبات، حتى هي ما شاء الله عليها كتخرجهم شي الوان يا سلام كيحمقوا والله العظيم البنات. الا لون كينسيك في لون. شوفوا لي عاوتاني هذا الموديل شحال كيحمق البنات، وكل جلابه داخلين فيها لوينات. الصراحة يا البنات اللون كينسيك في لون، شي حاجة اللي top. شوفوا لي ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا عاوتاني البنات راه نفس الموديل ولكن اللوينات، شوفوا لي اللوينات كيفاش داخلين فيهم. شوفوا لي حتى اللون ديال الفولار مع الجلابه والشريبيل، ما شاء الله اللبسه جاية يا سلام، شي حاجة اللي classe. وكنتمنى البنات تفرجوا الفيديو من الاول حتى الاخر فضلا وليس امرا، وكنتمنى ما تنساوش les likes. كنشوف المشاهدة اكثر من les likes، ما فيها بس البنات، ما تنساوليش les likes والتعليق محفز باش تزيدوا تشجعوني ونجي نحط لكم الجديد، كل ما هو جديد ديال اتيلي الدريهم راه دائما الجديد معاها. شوفوا لي عاوتاني الاناقة، شوفوا حتى شي حد كما كنقول لكم ما كتخليه. شوفوا لي عاوتاني البنيته والام وحتى الرجال اللي بغيتي واللي حبيتي تلقايه. شوفوا لي بالنسبة للبنيتات الا بغيتي شي جليلبه او بالنسبة حتى يعني جميع اي حاجة بغيتيها كتلقايها عندها، راه ما شاء الله تبارك الرحمن. تقدري تاخدي شي جليلبه ليك نتيا ولبنيتك وحتى لراجلك، علاش لا، او لولدك، يعني راه الكلشي، البنيتات، الامهات، اي واحد عندها، ما كتخلي حتى شي حد. شوفوا ليا الاناقة، شوفوا ليا الجليلبه شحال كتحمق ديال البنيته الصغيرة، اما بلا ما نهضروا على الكبار، شي حاجة اللي top ديما الجديد. شوفوا ليا البنات هذا الموديل، وشوفوا ليا الزواق اللي داخل فيه ولا الخديمه، شي حاجة اللي رائعة. اما شوفوا ليا شحال تيتلاصق مع هاد اللوين اللي في الفولار. بالنسبة للبنات عفوا الرجال، بالنسبة لهاد الكنيديرات عندها الكنيديرات شي حاجة اللي top، الخدمة حتى هي متقونه. بالنسبة للبنات راه هاد الكنيديرات راه خارجين تما من المحل ديالها، يعني مخدومين بالخدمة ديال المعلم، شي حاجة اللي زوينة. وحتى الثوب qualité، كاينين كنيديرات، كاينين جليلبات، كلشي كاين. تفرجوا الفيديو من الاول حتى الاخر، راه شي حاجة اللي top. وكنتمنى تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. وبسلامه عليكم، والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله.